السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعين عروض شركة ايجيبشن ستار للسياحة في كل مكان. معاكم أحمد سامي بتاع سياحة. النهاردة معانا فندق جديد وسعر جديد لشهر فبراير سنة 2021. ما يلا بينا؟ فندق سيجل، الفندق الأزرق. ما زالت عروض فندق سيجل مستمرة معانا في شهر فبراير. معظم العملاء اللي حجزوا معانا في شهر يناير ادونا ريفيوهات جميلة جدا عن الفندق من حيث مستوى الخدمة والنظافة والتعقيم وكمان مستوى الأكل. فندق سيجل بيتميز ان هو صف أول على البحر، في حمامات سباحة وأكوا بارك. طب ما تيجوا نشوف. فيها حاجة حلوة منا، حاجة كل ما تزيد زيادة فيها إنك فيها نية صافية، فيها حاجة دافية، حاجة بتخليك تثبت فيها سنة سنة. مصر هي الصبح بدري، مصر صوت الفجر يدن، صوبيا فول طعمية كشري، دوب بطاطا سخنة جدا. مصر أول يوم العيد، عيدية بومب ولبس جديد، فن سيما وغنى وتياترو، حفلة 3 بسيما مترو، موائد الرحمن وفانوس رمضان، مسلم في بيت مسيحي في الدروب، ترنيمة لايقة على تخت غنى. فيها حاجة حلوة منا، حاجة كل ما تزيد زيادة فيها إنك فيها نية صافية، فيها حاجة دافية، حاجة بتخليك تثبت فيها سنة سنة. دائرة العصرية في مصر، ولما على قبلية في مصر، مولد السيدة والذكر والهيصة، وركعتين سعر الفرد في الغرفة الدبل في الليلة الواحدة سوفت اول انكلوزيف، يعني فطار وغدا وعشاء وكمان مشروبات محلية، 420 جنيه. سعر الفرد في الغرفة السنجل في الليلة الواحدة سوفت اول انكلوزيف، فطار وغدا وعشاء ومشروبات محلية، 620 جنيه. السعر ده خاص وحصري ومن خلالنا احنا بس. ازاي تحجز؟ تقدر تكلمنا عن طريق التليفون او تبعت لنا رسالة على الواتساب وتحدد فيها تاريخ الدخول وعدد الليالي، واحنا بنأكد على الامكانية وانت كده حجزت خلاص. ولازم افكركم ان احنا عندنا خصم 5% على كل تذاكر جو باص لأي وجهة في مصر. مع ايجيبشن ستار لا تدور ولا تحتار.